أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين. أرأيت الذي يكذب بالدين. أرأيت الذي يكذب بالدين. أرأيت الذي يكذب بالدين. فذلك الذي يدع اليتيم. يدع नहीं करना, यदع आइन. يدع اليتيم. ولا يحض على طعام المسكين. ولا يحض على طعام المسكين. ولا يحض على طعام المسكين. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم. अब عن صلاتهم क्यों नहीं किया? क्योंकि हमसा आइन हा गौइन हा में से कोई हर्फ नहीं है, तो गुन्ना करें. عن صلاتهم ساهون. الذين هم عن صلاتهم ساهون. الذين هم يراءون. الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. أرأيت الذي يكذب بالدين. فذلك الذي يدع اليتيم.
مسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم